يا هناه بطيب جناه من زرع الخير بدنياه، فجنى وردا أعطى سعدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الكرام، اليوم 15 رمضان 1445 هجري، نقوم بتنفيذ مشروع إفطار صائم للنازحين عندنا في قطاع غزة، وذلك بتبرع كريم من مؤسسة براستكس في باكستان. بارك الله في مسلمين باكستان، جزاهم الله خيرا، وبارك الله في مؤسسة براستكس على هذا الدعم لإخوانهم النازحين عندنا في قطاع غزة. يزهر بسمة يحيي أملا يترك بصمة، وبالتميز ينهض حال المجتمع لنصل إلى القمة. يغرس حبا يزهر بسمة يحيي أملا يترك بصمة، وبالتميز ينهض حال المجتمع لنصل إلى القمة.